لما الواحد يسافر على نيويورك يمكن اول شغله بيعملها هي انه يشوف تمثال الحريه، وثاني شغله هي انه ياكل بيتزا. بس شو رايكم اليوم فرجيكم كيف تعملوا البيتزا تبعت نيويورك بالبيت. اسعد الله مساءكم، كل عام وانتم بخير، عيد مبارك، ان شاء الله بينعاد على الجميع بالخير والبركه. اليوم رح فرجيكم كيف تعملوا بيتزا. اذا ضايقين البيتزا بنيويورك هيدي رح ترجع لكم الذكريات وتعرفوا عن شو عم بحكي. احضروا الفيديو للاخر لانه في كتير خطوات وملاحظات اذا ما اتبعتوها ما رح تنجح معكم هيدي بالبيت. خلينا نبلش هلا بتحضير العجينه. اهم شيء بهالعجينه نوع الطحين، فعندي انا دائما بستعمل هيدي الماركه لانه بوثق فيها والطحين تبعهم ممتاز. لهيدي العجينه بدنا طحين شوي عالي البروتين، فاذا بتشوفوا على العلبه بيكون مكتوب قديش نسبه البروتين. هيدي العلبه فيها فوق 12 جرام، نحن بدنا بين 12 و 13. اليوم رح استعمل عجينه، رح احط 500 جرام طحين بقلب الوعاء هيدا، بنحط فوقهم ملعقتين صغار ملح بيطلعوا تقريبا شي 12 جرام، حطهم على جنب هون. برجع بنحط هون ملعقه صغيره سكر بتطلع تقريبا شي 6 أو 7 جرامات، ونحطهم من تاني ميلي. رح استعمل انا 300 مللتر من المي وحط فوقهم خميره طازه. هيدي الخميره تقريبا بتطلع شي 2 جرام ل 2 جرام ونص. اذا ما عندكم خميره طازه فيكم تستعملوا خميره فوريه، بس استعملوا ثلث الكميه اللي حنستعملها من الخميره الطازه. يعني اذا تحطوا خميره فوريه بدكم تحطوا شي يعني اقل من جرام واحد. بنحطها بالمي، بندوب الخميره بالمي خليها تذوب بالكامل. هلا بنحط هيدا على العجانه وبدنا نحط المي هيك فوقها، بنحطهم فوق الطحين. وهلا بنشغل العجانه تقريبا شي 7 دقائق ل 8 دقائق على سرعه ابطا شيء. هاي صار لها تقريبا شي 7 دقائق عم تنعجن على سرعه بطيئه. هلا من اول سرعه بنعجنها تقريبا شي 3 4 دقائق، بتكون هيك صارت العجينه غير شكل. هاي تقريبا صار لها 4 دقائق عم تنعجن على سرعه شوي اسرع من قبل. فينا هلا نتركها 5 دقائق او 10 دقائق ترتاح قبل ما نقطعها على طبق. هلا بهالوقت هيدا خلينا نحضر المستوعبات اللي نحط فيهم العجين. رح اجيب شويه زيت زيتون، وعندي هون المستوعبات البلاستيكيه رح احط هون شوي صغيره بالزيت زيتون عشان بس نحطها ونرجع بدنا نشيلها بعدين نقدر نشيلها بدون ما تلزق. بنرش شويه زيت زيتون بقلب كل وحده وندهنهم بهاي الفرشايه هيك بهالطريقه. هاي انا عندي العجينه تقريبا حتطلع شي 800 جرام، رح اقسمها على 4 قطع كل وحده 200 جرام هيك تطلع معنا حجم نقدر نحطه بفرن البيت. يعني هلا صار فينا نقطعها طابات. هاي 845 جرام، يعني كل طابه نعملها 210 جرامات هيك تطلع معنا حجم مناسب انه ندخلها على هذا الفرن. وهاي الطابه صار جاهزه. هلا بنحطهم بالعلب، بنغطيهم، نتركهم برا البراد هلا حوالي ساعه او ساعتين. بنرجع بنحطهم بالبراد على القليله 6 7 ساعات. ممكن تخلوهم لتاني يوم تعملوها تاني يوم، بس مش اقل من 6 7 ساعات عشان هيك تاخد يعني التخميره المضبوطه. نرجع بعدين فينا نعملهم او نتركهم لتاني يوم، حتى يومين ما بيأثر بقلب البراد. هلا بالنسبه للصلصه رح نعملها كتير هيك بسيطه، ما بدها يعني تعقيدات. بدنا نجيب علبه بندوره تكون مقشره، هيدي اللي بتكون بسموها البلم، اللي هي بتكون هيك مطوله معروفه، هاي كثير بيستعملوها بالبيتزا. بنحطها نحن بالجاط، بنرجع بنحط فوقها معلقه سكر ومعلقه ملح بس. هيدي هي. وفينا كمان نزيد شويه زيت زيتون اذا بدكم، بس مش ضروري. واذا بتحبوا الحر كمان رشه حر بتطلع غير شكل. بدنا نفرمها بس يعني ما كتير، ضربه صغيره فرم. خلص هذه شغلتها كتير بسيطة. مثل ما شايفين رشينا المطبخ كله بندورة. هلا هاي بتخلوها بالبراد لتصير العجينة جاهزة، نبلش نحضر البيتزا. وبس تصير العجينة جاهزة بيجي وقت الخبز. هلا قبل ما نعمل أي شيء ضروري إنه يكون عندنا حديدة البيتزا. هذه الحديدة ما بتتخيلوا قديش وزنها، يمكن وزنها مينيموم شي 20 كيلو. سمكتها سنتيمتر واحد، وهاي اللي بتخلي العجينة تستوي بفرن البيت. من دون هاي ما راح يمشي الحال بفرن البيت. ليش نحن بنستعمل حديدة البيتزا؟ أول شيء هاي بتخزن الحرارة وبتضلها محافظة على الحرارة، بس تحطوا العجينة عليها ما بتبرد بسرعة. لما تحطوا العجينة على حديدة تكون رفيعة دغري بتبرد وما بتستوي العجينة من تحت. في ناس بيستخدموا الحجر
وفيكم تستخدموا ألمنيوم، بس أهم شيء يكون في تحت العجينة أرضية تكون حامية. فهيدا كل هالمواد هاي الألمنيوم الحجر والحديد كله هيدا بما انه سميك بيحفظ الحرارة وبيعطيها للعجينة من تحت حرارة اللي لازمة. من تجربتي بين هود ثلاثة لقيت انه الحديد هو افضل شيء. هيدي انا رحت عند حداد قلت له بدي قطعة حديد، اعطيته القياسات والسماكة قصر لي اياها، ما جبتها عالجتها عشان نقدر نستخدمها مع الاكل. طريقتها كتير سهلة، بتدهنوها بالزيت تحطوها بالفرن على اعلى حرارة ممكنة شي ساعة، ساعتها الزيت هيدا بيعمل طبقة عازلة وبيمنعها من الصدى. هاي هلا بنحطها بالفرن على اعلى رف، بنشغل الفرن من جميع النواحي، اهم شيء من فوق يكون شغال كمان لمده نص ساعه على ساعه لتصير حرارتها لهاي فوق ال 250 درجه. بس تصير فوق ال 250 درجه بتصير جاهزه انه نخبز عليها. اوكي شوفوا هلا الفرن صار يعني حراره الحديده تقريبا 230. بنجيب العجينه اللي حضرناها، هيدي انا محضرها قبل بوقت يعني، شوفوا كيف نفخت. نحط شويه طحين وشويه طحين على الارض، بنشيلها نقلبها على الطحين اللي على الطاوله شوي شوي، خليها تنزل. الزيت اللي حطيناه اكيد بيساعد انه ينزلها بدون ما تلزق يعني. فشوي شوي هلا بتنزل وبتضلها حجم دائري، نحن ما بدنا نخرب الحجم تبعها اكيد. فهلا شوفوا كيف ما بدها يعني لا شوبك ولا شيء، يعني بالراحه هيك على الخفيف تفرد وبتصير عنا بحجم دائري. فيكم هلا تشيلوا الطحين اللي حطيناه على الطاوله بهالاسلوب هيدا شوي شوي تاخذوها من ايد لايد. شوفوا كيف لحالها بتصير دائريه وخلصت. هذه هي. وبما انه احنا شغالين بالبيت، اذا بدي انقل اي شيء يعني بيتزا او مناقيش اي شغله بدي اخذها من الطاوله على الفرن، بستعمل ورق الزبده. هذا اكيد بيسهل علينا الموضوع. نحط الورق ونحط العجينه عليها بهذا الشكل، ونحطها يعني نوسعها بالحجم اللي بدنا اياه نحن، بس يصير بالحجم اللي بدنا اياه. بنجيب الدوره نحط شوي بركي معلقه ونص. هيدي الصلصه يعني قد ما هي بسيطه بس بنفس الوقت طعمتها غير شكل. نرجع هلا بنجيب جبنه موزاريلا. خلوا الجبنه تكون كمان يعني واحد يجيب شغل يعني جبنه تكون طيبه وبتدوب تعطي نكهه غير شكل. واذا بتحبوا كمان هيك شويه زيت زيتون ما بيضر اذا حطينا شويه زيت زيتون عليها. هلا شوفوا كيف تحملوها عند الزوايا هيك بهالطريقه هاي، ونحطها بقلب الفرن. وانتبهوا ما تحرقوا ايديكم اكيد لانه هذا الفرن كثير حامي. ندخلها، اهم شيء يكون الفرن والع من فوق بهالمرحله هاي. اذا ما كان والع من فوق ما راح تستوي من فوق، فالارضيه صارت حاميه عطت حراره من تحت. هلا دور انه نحمرها من فوق. هيدي تقريبا صارت جاهزه. شوفوا من البيتزا. يا سلام يا سلام يا سلام على الغرام يا حبيبي، يا سلام. هلا بس تبرد شوي بنقصها وبندوق الوضع كيف. هلا اجى وقت ندوق. يا سلام يا سلام. خلينا نقصها ونشوف الوضع كيف. يا عين يا عين يا عين يا عين على البيتزا. يعني شوفوا القرمشه من هون، شوفوا الارضيه كيف مستويه، وبس تحملوها ما بتوقع. هيدي دليل انه الارضيه مستويه مزبوط. هلا اهم شيء انه ندوق ونشوف الطعمه. بسم الله. رهيبه جدا. العجينه مقرمشه، الجبنه دايبه، الصلصه يعني ببساطتها عاطي طعمه غير شكل. واذا بتحبوا هيك بيتزا ما لكم غير تحضروا الفيديو هون لتشوفوا كيف تعملوا بيتزا ايطاليه اصليه بالبيت وبتاخذ العقل.